حبايب قلبي من كل مكان، اهلا بيكم في فيديو جديد على قناتي. النهارده هنعمل بانكيك بطريقه سهله جدا وبسيطه وان شاء الله هتعجبكم. معايا 3 بيضات يكونوا حجمهم كبير اهم حاجه. تمام. هنزل عليهم طبعا بالفانيليا بودر او سايله الموجوده عندك. ومعايا كوبايتين الا ربع من الدقيق، عليهم رشة ملح، عليهم معلقتين كبار من السكر العادي، عليهم معلقة كبيرة مليانة بيكنج باودر. تمام. ورشة ملح. طبعا متفقين على رشة الملح مع الدقيق زي ما احنا متعودين. هقلب كل المكونات الجافة دي كده مع بعضها عشان ما كنتش مقلباهم. وبرضو المقادير هتنزل لكم على الشاشه زي ما انتم متعودين. خلاص كده. والدقيق منخول عشان تبقوا عارفين، يعني كوبايتين الا ربع دقيق منخولين، وعليهم معلقتين كبار سكر عادي او سكر باودر، وعليهم معلقه كبيره بيكنج باودر ورشه الملح، والثلاث بيضات عليهم الفانيليا، وكوبايه من الحليب. طبعا الكوبايه اللي انت هتعايري بيها الدقيق هي اللي هتعايري بيها الحليب عشان يطلع المقدار معاكي مظبوط. كل اللي انا هعمله ان انا هضرب البيض بالمضرب اليدوي كويس جدا لغايه ما ينضرب معايا قوي. تمام. وممكن تضربيه في الخلاط او بالمضرب الكهربائي لو تحبي. اهم حاجه ينضرب كويس جدا. تمام. انا هضربه كويس قوي قوي وبعدين ارجع لكم. حبايب قلبي خلاص ضربت البيض زي ما انتم شايفين كويس قوي، وزي ما قلت لكم بالمضرب اليدوي، بس تضربيه قوي. تمام. ويا اما بالخلاط يا اما بالمضرب الكهربائي اهو بالشكل ده. وبعدين هنزل بالحليب اللي معايا، وافضل اقلب برضو لغاية ما يختلطوا كويس جدا مع بعض. طبعا انا حاطه فانيليا عشان البيض انا قلت لكم في الاول. خلاص كده يعتبر المكونات معايا خلصت. هجيب بقى خليط الدقيق اللي انا قلبت فيه المكونات الجافه كلها مع بعض، وهحط عليه البيض بالفانيليا بالحليب، واخلط بقى كل المكونات دي كده مع بعضها كويس لغايه ما كل المكونات دي تمتزج كويس جدا مع بعضها، لغايه ما تديني بقى العجينه بتاعه البانكيك. هقلبهم كويس جدا لغايه ما كل الدقيق اللي معايا يدوب. ولو حابه تضربيهم ضربه بالمضرب الكهربائي مفيش مشكله. حبايب قلبي اهي بصوا العجينه معايا كل الدقيق اللي معايا داب. بصوا سمك العجينه عامل ازاي هو ده السمك اللي انا عايزاه. العجينه دي تحفه جدا وكمان ناجحه جدا معاكي باذن الله. بصي بقى انا هشتغل فيها على طول، هسيبها بس في التلاجة ربع ساعة ترتاح، وبعدين هنشتغل بيها دلوقتي. لو انتي بقى حابة تسيبيها ترتاح معاكي اكتر مفيش مشكلة. يعني مثلا لو هتدي منها للولاد في المدرسة، لان هي حلوة جدا، ممكن تحشيها سندوتشات، يعني تعمليها معاملة العيش وتحشيها سندوتش مثلا جبنة كريمي او جبنة نستو اي حاجة، الجبنة المثلثات. يعني قصدي ان انتي لو سبتيها ترتاح مفيش مشكلة، مش هيجرالها حاجة. ممكن تقعد معاكي في التلاجة باليومين ما يجرالهاش اي حاجه. عجينه حلوه جدا وناجحه قوي باذن الله، والله هتعجبكم قوي اهي. بصوا سمك العجينه مظبوط معايا ازاي. اهم حاجه تعملي المقدار مظبوط، هي كوبايه اي مقاس تحبيه تعايري بيها المقادير كلها. انا بشتغل بالكوبايه المعياريه، ودي سعرهم رخيص جدا، في منها مقاسات كتير بتيجي مع بعض، سعرهم رخيص قوي. يعني كنت جايبه حوالي 6 مقاسات ب15 جنيه. فلو جبتيها تمام، ما جبتهاش اي كوبايه عندك، لو وليكن كوبايه ميه، وتعايري بيها كل المقادير اللي معاكي.
خلاص انا هدخلها التلاجة ربع ساعة ترتاح، وبعدين نشتغل فيها على النار. في طاسة بقى سخنة على النار، انا سخنت الطاسة كويس ومسحتها بنقطة زيت بمنديل، واهم حاجة تكون الطاسة ما بتلزقش. وسبت الطاسة تسخن وبعدين هديت النار علشان ما يتحرقش مني البانكيك. وبعدين هبتدي اشكله بالمقاس اللي انت عاوزاه، يعني ممكن بفنجان قهوة او بمعلقة. انا هشكله بالمعلقة الصغننة دي، انت شكلي باي حاجة انت حابة والمقاس اللي يعجبك اهو. وابتدي اشكل وحدات البانكيك، بس لو يعني بمعلقة او بفنجان اللي يعجبك، بس تبقى حاجة واحدة عشان يطلع يعني كله مقاس واحد اهو بالشكل ده. والنار بتاعتي هادية علشان ما يتحرقش مني قبل ما يستوي او ياخد لون قبل ما يستوي. كفاية مش هحط تاني لما اطلع دول. اسيبه بقى لغاية ما يبتدي هعرف منين ان انا اقلبه. بصوا من هنا من الاحرف ومن على الوش من هنا لون العجين هيتغير معايا. تمام، هعرف ان هو كده عايز يتقلب، هقوم جايه قلباه على الوش التاني. اهم حاجه ما استعجلش عليه والنار بتاعتي تكون هاديه. بصوا الشكل معايا اتغير ازاي. اللون من على الوش اغمق كده معايا شويه، ولون العجين راح، بدات تعمل زي فقاعات بسيطه كده شبه القطايف شويه. بصوا عشان تبقى واضحه، بصوا اللون اتغير معايا ازاي. كده بقى انا ابتدي اقلبها باي بقى اسباتيولا كده بالراحه، هي تتقلب معايا اصلا سهل خالص اهي. اهي اقلب مفيهاش اي مشكله مادام العجينه مظبوطه، ومادام الطاسه كانت سخنه جدا وبعدين هديت النار، يبقى هتطلع معاكي مظبوطه اهي. اسيبها برضو تاخد لون وتستوي من على الوش التاني. خلاص كده البانكيك اهو استوى معايا، ده وش الاولاني وده الوش التاني وبقى تمام. هبتدي بقى اطلعه واحط كمية تاني، وزي ما قلتلك بقى تحبي تشكلي زي ما انتي عاوزة بالشكل اللي يريحك. يعني انا مثلا عملت اهو مقاس، هبتدي اعمل مقاس تاني اصغر شوية. تمام، هشكل بقى يعني حبة كده وحبة كده. هحط بس نقطة زيت تاني في الطاسة اهو، نقطة واحدة بس مش اكتر. هي كده كده الطاسة مش بتلزق، بس ايه ضمان يعني مش اكتر اهو بالشكل ده. وهجيب بقى مثلا معلقة اهي اوريها لكم الاول. معلقة مقاس ايه اصغر شوية اهو، مقاس اصغر شوية. حابة التانيكي على نفس المقاس مفيش مشكلة اهو. انا بحب شكله برضو يبقى صغير كده اهو. وبرضو نفس الفكرة على النار هادية، محاولش اعلي النار عشان يستوي معايا كويس، ما يبقاش قلبه عجين من جوه اهو. احاول اخلي المقاسات كلها شبه بعضها، يبقى شكله حلو قوي اهو. اسيبها برضو لغاية ما تاخد معايا لون كويس، وبعدين هقلبها على الوش التاني زي ما عملنا اول حبة حطيناها اهو. هسيب دول ولما يطلعوا برضو احط غيرهم. هعمل كفايتي والباقي هشيله برضو في التلاجة، مش هيجراله اي حاجة، اعمل منه بكرة او بعده. العجينة بتقعد معايا ما بيجرالهاش اي حاجة. كده الخليط اهو استوى معايا بتاع البانكيك، برضو المقاس الصغير. المقاس الصغير ده برضو شكله حلو قوي اهو. بصوا على نار هادية
استوى ومش عجين من جوه ولا حاجه اهو. تمام. هبتدي بقى اخرجه واخلص كل الكميه وبعدين اقدمه واوريه لكم. حبايب قلبي البانكيك خلص معايا زي ما انتم شايفين. قدموه بقى بالطريقه اللي الولاد يحبوها. يعني انا المقاس الصغير ده حبيته جدا. حطيته في خله سنان، وحطيت ما بين كل واحده وواحده قطعه من الموز اهي بالشكل ده، ورشيت عليها شوكولاته صغيره اللي هي القطعه دي، وممكن مع مربى، ممكن مع زبادي، ممكن الشوكولاته اللي هي القابله للدهن. زي ما انا عامله في المقاس الكبير كده حطيت عليه عسل ابيض وقطع من الموز. عايزه اقول لكم ان هو طري جدا. عايزه اوريكم قطعه، بصوا طري قوي قوي وطعمه تحفه. جربوه هيعجبكم جدا باذن الله. ما تنسونيش بقى في اللايك والشير والسبسكرايب او اشتراك في القناه مطبخ بيتي. اشوفكم على خير الفيديو الجاي. باي باي.